السلام عليكم. اليوم بغينا نديرو هاد لي فيديو باش نوريكم لي برودوي اللي عندنا في لو نوفو اي ماركت. دونك عندنا دي برودوي ديال هاد لا سيزون هادي ديال الصيف وديال العيد الكبير. غادي نديرو دي فيديو باش نوريكم لي برودوي كيفاش دايرين اون فري. دونك اول برودوي عندنا هو هاد لو مانيفيك فونتيلاتور اللي داير بحال هكا. سي ان فونتيلاتور بوزابل، كيمكن لكم ديبلاسيوه كيف ما بغيتو، تحطوه فوق شي حاجه اولا في الارض. تري براتيك دابا مع الصيف. دونك يمكن لكم تبريسيزيو لا فيتيس اولا الدوغري ديال البروديه اللي بغيتو ديرو. كيمكن لكم تبريسيزيو حتى الوقت. دونك بحال دابا الا بغيتو ديروه باغ اكزومبل نص ساعه، بحال دابا بالليل كديروا نص ساعه ومن بعد فاش كتساليه كيطفى بوحديتو. وهذا لو بوطون ديال اون اوف باش كتخدموه. دونك كيخدم من هنايا. تري براتيك، زوين بزاف سورتو دابا مع الصيف. وكيمكن لكم تديو معكم حتى الا كنتو اون فواياج ولا غادي لشي بلاصه. الي تري براتيك. دونك غادي نكملوا مع لي نوفوتي والجديد اللي عندنا في لو اي ماركت ديال عيد الاضحى، وغادي نشوفوا هاد لي برودوي هادو. دونك دون ان بروميير طون عندنا هاد لو مانيفيك بلاطو اون اينوكس اللي ليدين ديالو برونز بحال هكا. تري جولي، تري شيك، مانيفيك. لا كاليتي ديالو زوينه بزاف. دونك كيف ما كتشوفوا باش نوري لكم دو بلو بري. Il est simple et chic en même temps. مانيفيك. وعندنا هاد لي كوفري ديال لي فيغ ديال اتاي، لي فيغ اتاي كل واحد فيه 12 كاس. دونك عندنا هادو اللي فيهم هاد لو فون ديالهم بحال هكا كولوري. دونك فيهم لو روز، لو فيغ، لو موف، لورانج، لو روج، لو بلو. تري جولي. وعندنا هادو بلوس سي ان ستيل بلوس بلدي، تاهما مانيفيك، فيهم دي كولور زالين. غنوريكم لي ديتاي دو بلو بري. دونك سي دي فيغ لا كاليتي ديالهم زوينه بزاف، سون فريمون تري شيك. نوريكم كيفاش كيجيو فوق لو بلاطو، تري جولي. ونوريكم حتى هذا دو بلو بري فيه هاد لي ديتاي هكا بلو ان بو بلو مودرن. دونك توجور دون لامبيونس ديال العيد الكبير غادي نشوفوا هاد لي نوفو زارتيكل اللي عندنا. دونك دون ان بروميير طون عندنا هاد لي زارتيكل دو كونسيرفاسيون. هاد القريعه تري جولي اي تري براتيك. يمكن لكم ديروا فيهم بلان دو تروك تحطوهم في لا كويزين ديالكم او ميم طون كيديكوريو زوينين بزاف. دونك هادي فيها اطرو ونص وهادي كتساع 2 اطرو. تري جولي. انسويت عندنا هاد لو هاشوار مانويل اللي كيخدم بحال هكا. دونك كيف ما كتشوفوا كتجي فيه هاديك هادي اللي لا ملي تطحن، وكتجي فيه هادي اللي كيمكن لكم تستعملوها سواء باش تطربوها ولا باش تنشفوا الخاص اولا النعناع اولا اي حاجه. هذا تري براتيك. اون بليس كيخدم غير باليد، دونك ما كيخصكم لا تبرونشيو في الضو لا والو. تري بيان. اي انسويت عندنا هذا. دونك هذا بوغ العيد الكبير الي جوست بارفي، فيه تو سكي فو بوغ العيد. دونك فيه هذا، فيه المقص، فيه بزاف ديال لي كوطو دو ديفيرون تاي. واللي زوين فيه انه كيتجمع. دونك تري براتيك. دونك انا بيد وحده سي ان بو كومبليكي مي فوالا. دونك كيتجمع وكيولي صغير، ما كيديش لكم ليسباس بزاف فوق في لا كويزين ديالكم. دونك سي تو سكي فو بوغ العيد الكبير. كاع داكشي اللي كيخص بوغ العيد الكبير وبدي بري فريمون اكسيبسيونيل، اثمنه خياليه. دونك عندنا هاد الشوايه الثانيه، هادي كتخدم بالفاخر، الاخرى بالضو، هادي بالفاخر. تري براتيك بالنسبه للناس اللي بريفير الشوا في الفاخر. دونك غنوريها لكم بعدا في الاول كيفاش دايره. كاري نوار مات تري جولي. ولافونتاج اللي عندها انها عندها رجيلات. دونك يمكن لكم تحلوهم بحال هكا. دونك كتولي عاليه، كيمكن لكم تحطوها في الارض اولا فوق اون طابل. الي تري براتيك. عندها هاد الشوايه ديالها اللي كتركب. دونك يمكن لكم تركبوها وتحيدوها باش تغسلوها فاسيلمون. ولافونتاج اللي عندها فيها هاد لو كومبارتيمون لداخل كيف ما كتشوفوا، اللي كيمكن لينا نديرو فيه الفاخر. داير بحال المجير، عنده هاد اليديه هادي باش كيخرج. دونك كديروا الفاخر ديالكم هنايا، كتشويو فاش كتساليو كتخرجوه. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا كاين هاد
هاد ليسباس اللي كاين هنا هو اللي كينزل فيه داك الرماد اللي كيتحرق من بعد ما كنساليو. دونك كتجروها من هاد اليديه اللي كاينه باش كيمكن لكم تخويوها تنيطوايوها فاسيلمون، ومن بعد كيمكن لكم ترجعوها. très facile à utiliser, très pratique. دونك هادي الي ايديال بوغ العيد الكبير، وحتى الشكل ديالها زوين بزاف ولا كاليتي ديالها الي اكسيلونت. دونك غادي نكملوا مع لي نوفوتي ديال اي ماركيت ديال عيد الاضحى. ودابا غادي نشوفوا هاد لا كوليكسيون ديال الغرانيت. دونك كنعرفوا بلي كيعجبكم لي كسكسي بزاف وديما كتسولونا عليهم. دابا جبنا لكم ان نوفو كسكسي اون غرانيت هاد المره، الى اكسيلون، لا كاليتي ديالو زوينه بزاف، فيه هاد لو كوفركل ديالو بحال هكا بزاف. دونك يمكن لكم تشوفوا شنو طياب لداخل بلا ما تعريوه، وكبير كيهز 10 لتر. دونك اكسيلون بوغ العيد، وثقيل فريمون، لا كاليتي ديالو زوينه بزاف. عندنا هاد لا مارميت هادي، سي اون غراند مارميت فيها 30 سنتيمتر. هادي الي تري براتيك، يمكن لكم تستعملوها بزاف ديال الاستعمالات كيف ما كتشوفوا، وراه كتساع با مال. وحتى هي عندها هاد لي كوفرت ديالها بزاج. دونك يمكن لكم تتبعوا الطياب ديالكم بلا ما تحتاجوا اشاك فوا تعريو. دونك فوالا راه ديسپونيبل اون دو كولور، كاين هاد لو غري اللي وريتكم، وكاين حتى في لو بيج. Et la qualité ديالهم vraiment elle est excellente. Donc la marmite وهذا le couscousi. هادي كتخدم بالبريز بالضو. هادي الي براتيك بالنسبه للناس اللي ما كيبغوش يبقاو يديروا الفخار وداكشي. دونك يسوفي انكم تبرونشيوها في الضو، كيجي مع شويه ديالها هادي اللي محطوطه الفوق، وكيجيو معاها هاد لي بروشيت 6 ديال القضبان. دونك الي كومبليت، حتى الشكل ديالها زوين. دونك هادي كيمكن لكم تبرونشيوها وتحطوها فوق اي اون طابل ولا اي حاجه وتخدموا اون ميم طون، تشويو اون ميم طون زعما وهي محطوطه فوق لا طابل، حتى هي تري براتيك. دونك دائما دون لي نوفوتي ديال لي اكسسوار دو مود، سيت فواسي عندنا هاد لا مانيفيك كوليكسيون ديال لي ساك بوشيت perlé et pailleté et brodé. Très jolie collection. Donc فيها 4 ديال لي موديل ديفيرون. لو بروميير هو هذا en velours noir brodé et perlé à la main. c'est des sacs كلهم في main en Inde في l'Inde. دونك مصايبين باليد. لا كاليتي ديال التنبات ديال الطرز elle est exceptionnelle, la vérité. très jolie. Donc regardez moi هذا le modèle هذا avec la petite chaînette dorée. هذا كله منبت en sequin avec la chaînette dialo بحال هكا en argenté. Donc vous pouvez le porter soit en bandoulière ou là comme pochette بحال هكا في يد. هذا en doré. هذا il est parfait pour le porter avec le bildi ou la les bretures. Et هذا magnifique en bleu avec la chaîne dialo en argenté, pailleté et perlé comme vous pouvez voir. Donc كيف ما قلت لكم كلهم صايبين باليد في main en Inde في الهند. la qualité ديالهم elle est exceptionnelle.